صباحكم ورد وفل وياسمين. تعالوا كده نبدأ الفيديو بتاعنا بالمنظر الحلو ده. قلت كده اخد ابني الصغير ونروح نقعد شوية في الشمس، شوية فيتامين د بقى رباني كده بتاع ربنا، ونغير كده الجو ونغير النفسية، وبعد كده نطلع نبدأ يومنا ونشوف يومنا هيبدأ ازاي وهينتهي ازاي بإذن الله. ربنا يا رب يجعل يوم خير علينا يا رب العالمين وعليكم. نقعد كده ونسمع زقزقة العصافير. قلت كده اعمل فطار نفطر مع بعض. قليت بطاطس حطيت عليها كزبره ناشفه وكمون، وعملت كده شويه بدنجان مشوي حطيت عليهم كزبره وليمون وكمون، حته جبنه بيضه، المخلل اللي انا عاملاه زي ما انتم شايفين معايا كده لونه احمر وزي الفل، والعيش عندي والحمد لله فضل ونعمه من ربنا. حبة نشاط كده على الصبح، وقلنا نستعين بالله. السجادة دي اللي كنت فرشاها تحت، طبعا لكم ان تتخيلوا ان منظرها بشع بشع بشع، يعني المفروض ان اللون البيج ده ابيض، فطبعا وصلت لحالة لا يرثى لها. فقلت ايه، ركناها، شلتها من تحت وفرشت حصيرة وجبتها وركنتها عندي كده في البلكونة. قلت علشان طول ما انا شايفاها قدامي هتشجع وهقوم هغسلها. كل يوم اشوفها وانا داخله انشر الغسيل وانا طالعه واقول ايه متكومه كده على جنب وخلاص. لغايه بص لما ابقى مخنوقه او ابقى متضايقه او في حاجه خانقاني لازم اطلع الكبت اللي جوايا ده في مجهود يخليني يعني ايه افك عن نفسي شويه. فلازم مثلا لما ابقى مخنوقه او متضايقه، بعيدا عن الحمام اللي داخل الشقه ده سجاد، لما ابقى مخنوقه او متضايقه بقوم بقيت اقلب الشقه كلها، امسك الشقه كده كلها اقلبها، اقوم اغسل الحيطان، اقوم اعمل اي حاجه. فقلت كده ايه، استعين بالله. وعندي معطر هدوم اللي هو اللي بنشتريه عادي من الناس اللي بتعدي في الشارع، يعني مش ماركه ولا حاجه، وشويه برسيل جل. وقلت ايه، استعين بالله وابدا ان انا اغسل السجاده. عندي السجاده دي عايزه تتغسل، هو الدنيا برد بس طبعا مش زي شهر واحد وكده، فقلت مش مشكله تاخد لها يومين بس تتشال نظيفه، احسن من ان انا اسيبها كده مدفونه، لان طبعا تحت وبيت العيله وتراب وحد داخل وحد طالع، فبتكون ايه منظرها. بص السجاده دي طبعا اللي هيقول لي قديمه وكده، السجاده دي بقى لها حوالي 15 سنه، يعني انا متجوزه عديت ال 13 سنه، وكنت جايباها في جهازي وانا مخطوبه، قعدت سنتين مخطوبه، فبقى لها حوالي 15 سنه. فعلا السجاد بتاع زمان ده بيعيش، وطبعا اخدت هرج لما ايه يعني جابت اخرها. فقلت ايه، هتوكل كده على الله وهبدا ان انا اغسلها. حطيت في الميه، انا طبعا كنستها كويس بس برضو فيها فرافيت لان انا ما عنديش مكنسه كهربائيه تلم الحاجه بالظبط. فبقيت ايه، اجيب الميه كده وافضيها واجيب الفرشه بتاعتي وابدا استعين بالله كده واغسل. منها استغليت الفرصه ان انا اغسل السجاده، ومنها علشان الكبت او الضيق اللي جوايا يمشي. يعني انا عارفه نفسي، كل واحده فينا بتبقى عارفه نفسها لما تبقى متضايقه او مخنوقه بتحاول يعني ايه تضيع الضيق ده ازاي. فانا لا بنام، اللي هو ايه متضايقه اروح انام او اكل، تمام، او ادخل الحمام افضل تحت الميه ساعه متواصله، تمام، اللي هو كل الافكار وكل الضيق وكل الحلول ايه وانا تحت الميه.
او ان انا اطلع الكبت ده او دي، ان انا اعمل مجهود زياده غير الطبيعي علشان الطاقه السلبيه اللي جوايا دي افرغها. شايفين طبعا الميه قد ايه متسخه عندي، ده طبيعي طبعا لان السجاده كانت مفروشه في البيت تحت. فقلت طبعا يعني اكيد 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 مفيش حد عنده السجاده وصلت للحاله بتاعت السجاده دي بتاعتي. فلو عندك سجاده كده مخبياها او ركناها في مكان ووصلت للحاله دي، قومي كده شويه ميه وتوكلي على الله وابدأي اغسليها. شايفين طبعا الميه نازله. هتقولي لي ليه سبتيها كده؟ والله والله يمكن لو قلت لكم ان انا فرشتها يمكن شهر او شهر ونص، بس طبعا الناس اللي في ارياف وفي بيوت عيله وان عندي البيت على الشارع على طول، فغصب عني ان تبقى السجاده بالمنظر دي. فهبدا كده اغسل كويس خالص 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 لغايه ما اخليها معايا زي الفل، مره واتنين بقى وادلق ميه لغايه ما تبقى معايا نضيفها زي الفل. هغسلها وكمان هغسل السجاده دي اللي انا فرشاها كده على طول، برضو حطيتها كده نفضتها وحطيتها على الكرسي وهغسلها. برضو المشايه دي اللي حطها تحت الكراسي بتاعت السفره برضو هغسلها. فالله المستعان. اللي هو بصي لو انتي مش طايقه نفسك بعد المجهود اللي انت هتعمليه والكبت ده هتبقي زي الفل. ربنا يا رب يعيننا كده ويقوينا ويبعد عننا يا رب الحزن والضيق واي حاجه تعكر مزاجنا. طبعا الغساله سايباها تاخد دوره غسيل معايا. فقلت ايه علشان كده يعني اضرب عصفورين بحجر، ابقى منها ان انا غسلت السجاد ومنها كمان ان انا غسلت الهدوم. ف يلا بقى ان شاء الله اغسلها وتبقى كويسه وزي الفل. السجاده ما قدرتش اغسل السجاده دي رغم ان هي عايزه تتغسل، دراعي وجعني ما قدرتش اكمل. فغسلت السجاده كده ومسحت الارضيه، شلت كمية مية يا نهار ابيض. بص اللي هو خلاص ما قدرتش اخد نفسي تاني. حطيتهم على البلكونة كده علشان يتصفوا من المية، وبعد كده هفردهم. غسلت دي اللي هي المشاية، وغسلت كمان السجادة دي نزلت معايا كمية تراب لا تتخيلوها. وكمان كده غسلت الغسيل، وكمان في دورة غسيل تاني في الغسالة. فالله المستعان يعني بقول لكم متشجعوا طلعوا الكبت، لا انت خليكم مكبوتين وما يطلعش عينكم في غسيل السجاد ومسح الارضيه بعد غسيل السجاد. فضلت بقى بالمسيحه ادخل الميه لغايه ما خلاص بس بصوا احساس اول ما بتفتحوا كده وبتاخدكم 5 دقايق راحه، احساس ان انتوا خلصتوا او الحاجه اللي كنتوا شايلين همها نصفت كده، بتخليكم ايه مبسوطين كده. هقعد على الارضيه تاني كويس خالص، وبعد كده هفرش السجاده كده، همسحها بالشرشوبه، احط لها معطر وهمسحها لغايه ان شاء الله ما اغسلها معاكم. والله المستعان. الحمد لله ان انا غسلت كده السجاده، مسحت الارضيه، اموري بقت تمام. ان شاء الله كده في يوم تاني هبقى فاضيه، وبعد كده هغسل السجاده دي، وهغسل لو كان عندي دواسات او حاجه زي كده هغسلها بالمره. المهم ان ايه، ان الدنيا كده راقت وبقت نظيفه قدامي. دخلت على المطبخ هنا، طبعا عندي كميه مواعين زي ما انتم شايفين. المواعين دي جايباها من تحت علشان كده عليها كميه التراب دي. طبعا مهما قلت لكم التراب اللي عندنا موجود في الصعيد او في البيوت الارياف هنا لا تتخيلوها. فعندي المواعين دي البوتاجاز عايز يتغسل، وبرده كميه المواعين دي فالله المستعان. طبعا ما قدرتش بعد السجاد وبعد مسيح الارضيه ان انا انظف المطبخ، فقلت مش مشكله. النهارده غسلت السجاد، مسحت الصاله، باذن الله بعد العصر او بعد شويه او بالليل ان شاء الله كده ادخل المطبخ، اغسل كميه المواعين دي كلها، اغسل الحوض، اغسل البوتاجاز، الم الرخامه وامسحها، امسح ارضيه المطبخ وكده. ايه عموما مفيش حاجه بتفضل نظيفه طول الوقت، بتنضفه والحاجه بترجع تاني، وبتنضفه والحاجه بترجع تاني، مادام ربنا يمدينا الصحه والعافيه اللي تخلينا نقدر نكمل. فالله المستعان. الحمد لله على كل حال. الحمد لله كده اتغدينا. عملت النهارده كان عندي لحمه مفرومه وعملتها كفته، وكنت عملتها قبل كده معاكم في الفيديو ما حبيتش اجربها تاني. غسلت كده المواعين، مفيش غير الكنكه اللي كنت بعمل فيها شاي، وظبطت كده بوتاجازي، وغسلت الرخامه، مفيش غير الفوطه دي كده عايزه تتغسل، ونضفت المطبخ وظبطت الرخامه، وبقيت عندي الدنيا كده تمام وزي الفل. الكوبايات مغسوله والاطباق مغسوله وكل حاجه كده مرصوصه في مكانها وكل حاجه متظبطه، والارضيه اتمسحت، والبوتاجاز اتغسل، والحوض اتغسل، ودنيته كلها اتظبطت. وهنا كده
فرشت السجادة ومسحت الأرضية ودنيتي كلها اتظبطت كده. أعمل فنجان القهوة كده بتاعي وأنا حاسة إن كل حاجة كده رايقة، هدومي مغسولة، دنيتي نظيفة، شقتي نظيفة، والبيت تحت الحمد لله نظيف، وغسلت المواعين وظبطت الدنيا كلها. طبعا ده طبعا ده بالنسبة لي العشق. بصوا، هاتوا 10 طباق زي دول وانا اكلهم، اساسي اساسي يعني. ربنا يستر عليا من السكر، بس بعشقهم. من ايام حماية الله يرحمه، كان كل ما يقبض او كل ما يروح مشوار كان يجيب لي على طول بلح الشام والزلابية والاصابع زينب، يعني زي ما بتقولوا عليها، تحفة تحفة تحفة. يلا تعالوا كلوا معايا. الدنيا ليلت خلاص، وجه بقى وقت النوم والهدوء والسكينة. الهدوم عندي لسه متنشرة، لسه ما شلتهاش، بس بقى كده تاخد حبة الشمس بتاعة تاني يوم الصبح، وعلى الظهر كده بشيلها. وهنا السجاد اللي غسلته لسه ما فردتش دي، سبتها لغاية دلوقتي بتنزل مية. طبعا هتاخد لها يومين 3 كده محترمين في الشتا ده، علشان يعني ما بتنشفش بسرعة.